السلام عليكم المشاهدين. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، وصفة ديال البرد. مجربة 100% ديال جدودنا، اللي فيه الكحبة، اللي فيه صدرو عامر. كنديرو هاد شريحة البلدية والثومة وزيت العود، يعني كناخدو غير سهلة، غير شريحة ثومة زيت العود. كنشدو الشريحة كنمسحوها، ديجا تتكون مغسولة وناشفة، كتمسح. انا معاكم كنشدو الشريحة كنمسحوها مزيان، كنقطعوها. كنقطعوها على جوج ولا حتى على 4. شريحة ديال البلاد احسن حاجه، شي حاجه تتكون بيو ما فيها لا دواء لا والو. المهم انا مجرباها 100% صحيه، وكتحيد لك حتى داكشي من صدرك. تقدري بحال هكا قبل الصباح، قبل ما تفطري، واحد معلقه، وبالليل من تبغي تنعسي عاوتاني شي معلقه. وعندي وصفه واحده اخرى حتى هي مجربه 100%. الاستعمال ديالها ماشي زعما زوين بزاف، حتى هي فعاله. تتشدي بصله حمراء كتحكيها، انا تاهي غنديرها معكم دابا نيت مع هاد الوصفه. بصله حمراء كتحكيها، كتخلي داك الماء ديالها حتى تهبط، تتصفي. نهضر لكم على البصله، غير هي هذيك البصله كديريها في فهمتي هذيك الساعه كتحكيها وديري معها شويه ديال العسل وكتعطيها للوليد، حيت مزيانه للكبار والصغار. اما هاد الشريحه خاصها شويه ديال الوقت، واحد 2 سيمانات. الطريقه دابا تنشدو الثومه، غير كتمعسها بحال هكذا، بحال هكذا كتمعسيها ما تقطعيش بحال هكذا بالموس. زيدي حتى هادي، كتخليوها شي 15 يوم عاد يمكن لكم تستعملوها. هي شويه، انا بعدا كتجيني شويه قاصحه، ما كنقدرش عليها، ولكن فعاله. الوليدات الصغار حاولوا كيفاش يشربوها. هي شويه مجهده، بحال الوليدات الصغار غتحاولوا معاهم، شوفوا كيفاش ديروا معاهم باش كياخذوا الدواء. مع الصباح معلقه، ومع الليل حتى يبغيو ينعسوا كتعطيهم حتى شي معلقه، ولكن ضروري ديك المذاق ديال الثومه وديال هذا ما تيقدروش عليه الدراري الصغار. انا وما كنديرش عليه. احسن بحال هكا شويه ديال العسل، لا كان حر احسن، لا ما كانش غير عسل عاديه. دابا كنديروا عليه الزيت، صافي كتخوي عليه الزيت مزيان حتى تيتغطى داك الشريحه والثومه. كتخلي واحد 15 يوم ما تحلوش عليه، عاد يمكن تاخذوها، ولكن قد ما قدامت قد ما المفعول ديالها تيكون مزيان. صافي كنديرو هكذا بالسلوكات. صافي كديروه في شي بلاصه ما فيهاش الضوء،
ايوا بالشفا ان شاء الله يا رب. المهم هذه ضمانه ديالي انايا، لانها مزيانه وانا مجرباها وهي اللي كتحيد لي البرد. صافي. المهم على ضمانتي، على ضمانتي هاد الوصفه، لان التين والزيتون راه مذكور في القران. واش غنقول لكم، وصفه مزيانه والله العظيم، مزيانه بزاف بزاف للكبار والصغار، اللي كيضربوا البرد، اللي عنده بحال ضيق في التنفس، اللي حساسيه. ديروا هاد الشريحه والثومه وزيت العود. ودابا غندوز معكم البصله والعسل. هذه الساهله، هذه تبغي كاع تنعسي دغيا كتوجد. الوصفه الثانيه كنحتاجوا بصله كنقشروها نحكوها مزيان. كنحتاجوا العسل حره، اللي ما عندوش العسل حره يديرها العسل عادي، واللي ما عندوش العسل يديرها على السنيده مع البصله. انا معكم غنحك البصله ونقول لكم كيفاش نصفيوها في هذه الصفايه، ولكن ماشي حيت انا اول مره مني خضيت بحال هكا شي نص كاس، ولكن هي راه شي معلقه شويه معلقه بحال هكذا، حتى هي مضمونه 100%. هذه بحال يبداك البرد بحال اليوم وهذا ما كيبقاش حس البرد، ما كيبقاش، غير كتحسي براسك تكح بشويه كديريها صافي، ما كيبقى عندك حتى شي حاجه. بالشفاء ان شاء الله الجميع. المهم انا داكشي اللي مجربه ومجربينه معايا العائله والوليدات الصغار، داكشي انا نديرو معاكم. هادو ما فيهم حتى شي ضرر. بصله والعسل عادي، البصله اصلا كناكلوها، العسل كناكلوه. دير شريحه حتى هي مزيان. هذيك دير شريحه شويه، خاصه الوقت واحد 15، هي قد ما قدامت قد ما المفعول ديالها تعطي مزيان. انا معاكم من كيفاش نحك البصله، انا معاكم. هذه ديال البصله، كنشدو البصله كنحكوها فيها الرقيقه، كتحكوها مزيان. صافي هي البصله حكيناها، كديرها في هاد بحال هكذا. المهم اي صفايه عندك. دابا بلا ما تعجزوا، اللي ضاربوا البرد، اللي كيكحب يمشي دغيا يجرب هذا. ودعيو معايا، بغيت انا غير اللي يدعي معايا. المهم انا ما نبخلش عليكم، عندي شي حاجه ومجرباها وعارفاها مزيان، ما غاديش نبخل عليكم. اي حاجه كنعرفها زوينه كنوريها لكم. صافي خوتي، غير قد هكذا، حيت انا اول مره مشيت خضيت بحال هكذا، ما كنتش عارفه، غير شويه. والوليدات صغار قل من هكذا، ما تعطيهمش يعني بزاف، غير معلقه كبيره. هذا دابا غتكون شي 2 معالق. صافي. والعسل اللي ما كيبغيش حلو بزاف ما يكثرش، هي كدير هاد غير باش داك المذاق ديال البصله ما كيديرش. المهم صافي كتبقاي تحركي حتى يذوب داك العسل. وهذه نصيحه مني، تشربوا الماء على قولة الله كبار، يسالي الاذان ونكمل معاكم. صافي هاهي بقيت كنحرك تداب. وهذه اشنو، ماشي تشربوا تبقاو جالسين كتمشاو ولا شي حاجه، وجديها تمشي تنعسي، صافي تنعسي تخشي في فراشك عاد تشربيها. بالشفاء ان شاء الله. هادو المهم جربوا وردوا عليا الخبر. هادو وصفات طبيعيين ومجربين ومضمونين 100%، وطبيعيين، ما فيهم حتى شي حاجه اللي غادي تخافوا منها. ولا البصله والعسل كنشربوا، الثومه وسريحه حتى هي تناكلوها.
والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.